لقيت لكم اكتشاف جديد تحديدا من لاك انتوني اكسبريس، محل صغير بسيط اختصاصه بيتزا وبانوزو فقط على الطريقة الايطالية الاصلية. وفي ظل المنافسة الكبيرة في الاختصاص هذا في الفترة الاخيرة، كل محل يحاول يختلف ويتميز انه يخدم باحسن qualité سلعه وقيمه مقابل السعر يحاول يقدمها للعباد. وهذا احنا شنو خذينا شوية حاجات متنوعة منهم الزوز، وخلينا ندخلوا في الصحيح برجولية. ملا بيتزات وملا pâtes، بالرسمي ما شاء الله ملا بنا، حتى البانوزو ابداع زاد بنين برشا، كل شيء فيهم ممتاز. وهذه الاسوام والمنيو ما شاء الله عليهم، يخدموا حاجتين كهو اما فيهم choix كبير ومبدعين فيهم. ننصحكم تجربوهم على ضمانتي، ويعملوا زاد livraison مع les applications. انتوني اكسبريس تلقاو في اللاك 1 بحذا الموفنبيك، وهاو كيفاش نجموا توصلوا لهم في Google Maps. والسلام عليكم يا احلى ناس.